بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منهم نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قيما وارزقوكم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا عليهم أموالهم ولا تأكلوا إسرافا وبدارا يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليكن بالمعروف. فإذا دفعتم عليهم أموالهم فاشهدوا عليهم كفى بالله حسيبا. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كسر نصيبا مفروزا. وإذا زنى القسمة الأولى القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منهم وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فلا يتقوا الله وليقولون قولا سديدا. إن الذين يأكلون
وسيصلون سعيرا. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق الأثنتين فلهن ثلثا ما ترك فإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد ووارثاه أبواه فلأمه ثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم لا أبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله